تعالوا هنا نكمل أسئلة الإملي اكزامينيشن. بيقولوا هنا إيه؟ A full term baby boy born في 16 hours ago. His mother is blood group O rhesus positive. حلوة دي قوي إنها O وريسس positive، بس دي مهمة قوي قوي في تشخيص السؤال ده. The baby is breastfeeding well but he looks jaundiced. بدأ أعراض إيه؟ الإصفرار تظهر عليه jaundice. On examination the baby is clinically well. His bilirubin كان 9 ملغ per dl عالي بعد 10 at 10 hours and 6 hours later his bilirubin 15 ملغ per dl، يعني بيعلى كمان. His blood group was identified as group A rhesus positive. Choose the most likely cause of the baby's jaundice. شوفوا يا جماعه، هو عامه النيونيتال جوندس من اشهر اسبابها ايه؟ الهيموليسيس في الايرلي ستيج بتاع بعد الولاده، ودي ممكن ريسس انكومباتيبيليتي وممكن اي بي او انكومباتيبيليتي. الريسس انكومباتيبيليتي بتحصل ايه؟ لما الام تبقى ريسس نيجاتيف وبالتالي عندها انتي بوديز للريسس فاكتور. لما الولد ريسس بوزيتيف بقى تروح الانتي بوديز دي ماشيه فيه وعامله الايه؟ الريسس انكومباتيبيليتي. ده في حاله الام ايه؟ ريسس نيجاتيف عندها انتي بوديز، لكن دي الام دي ريسس بوزيتيف، وبالتالي بقى احنا بعيد خالص عن سكه الريسس انكومباتيبيليتي. ما بتحصلش غير لو الام ريسس نيجاتيف، بالتالي عندها انتي بودي ضد الايه؟ الريسس تمسك في الطفل ده ريسس بوزيتيف، كانت عملت هيمولز. لو كانت الام ريسس نيجاتيف كنت اقول مع احتمال ريسس انكومباتيبيليتي مثلا اهي ريسس هيموليت كانت تبقى الاحتمال ده. ولكن هنا اهوت كونها هي جروب او يبقى عندها ايه؟ انتي بوديز ضد بقيه الحاجات ايه، والام الطفل ها ايه؟ فيعني عندها انتي بوديز ضده، ففي الاغلب هذه الحاله هتكون اي بي او انكومباتيبيليتي. ها ومش فيسيولوجيك جوندس، عمرها يعني الزياده معدلها العالي. نفس الكلينيكال كيس سيناريو نفسها دي بتقول لي ايه؟ ان الحاله دي في الاغلب اي بي او انكومباتيبيليتي اللي بتحصل والنيونيتال جوندس لما الام تبقى او والجنين A او B، فممكن انتي بوديز تكروس بلاسينتا وتعمل الرياكشن ويحصل ايه؟ هيموليسيس وجوندس، خاصه انه appearing well يعني هو it can be يعني الطفل هيتحسن بعدها غالبا. لكن الريسس زي ما قلنا لازم كانت الام تكون ريسس ايه؟ نيجاتيف عشان يحصل ريسس انكومباتيبيليتي، وهي بوزيتيف، وبالتالي لغينا احتمال الريسس مع الكيس سيناريو دي تيبيكال حاله ايه؟ اي بي او انكومباتيبيليتي. هي بلاد جروب او يعني عندها انتي بوديز ضد الاي وضد البي وهو ايه، فمع الهيموليسيس مع الجوندس likely it's a case of ABO incompatibility. عندي هنا السؤال which one of the following is most likely to be a contraindication for tocolysis at 28 weeks of gestation. ايه الكونترا انديكيشن في دول للتوكوليسيس؟ التوكوليسيس ان انا ادي حاجه تسلو والديلي الاليوتراين كونتراكشنز توطيها. توكوليسيس توطيها، افتكروها كده توطي اليوتراين ايه؟ كونتراكشن، عشان ايه؟ ادي فرصه اكتر ايه؟ اديلي ايه؟ عمليه الديليفري. الحقيقه وجدوا حاجه مهمه جدا لازم نعرفها، ان administration of tocolytic agents is a possible factor in a poor neonatal prognosis في البري-term placental abruption. ففي حاله معينه هنا اهوت ان نظريا ممكن واحد يقول لك placental abruption ان انا ايه؟ اقلل ايه؟ معدل الكونتراكشن عشان ادي فرصه ايه؟ اطول للبيبي. لا، وجدوا ان هي معاها poor actually neonatal prognosis، لان انت ما عالجتش الابربشن نفسه وشغال والمشكله بتزيد، فانت مجرد ديليد يعني الليبر مش اكتر. فهنا اهوت لما يجي يسالني مين من دول از كونترا انديكيشن للتوكوليسيس، suspected abruption للبلاسينتا هو اللي كونترا انديكيشن لموضوع الايه؟ ان انا اديلي ده ممنوع فيه، يعني يبعدوا عنها يعني بقدر الامكان، اللي هي الايه؟ ان لو في suspected abruption مفيش داعي ابدا استخدم توكوليسيس اقول اصل ديلي الليبر شويه والديليفري تتاخر، لا دي بور كومبليكيشنز على الجنين. poor neonatal A prognosis لو ادينا توكوليتيك ايجنت في placental abruption. كل دول ممكن يعملوا delayed puberty ما عدا واحده بس، gonadal dysgenesis طبعا يعملوا ايه؟ delayed puberty.
الكونستيتيوشنال فاكتورز مفيش اشهر من كونستيتيوشنال كوزز للديليد بيوبرتي، دي حاجه كومن في ناس كده، وكونستيتيوشنال ملهاش سبب معين. نيوبلاز بيتيوتري ادينوما طبعا دمرت البيتيوتري، قللت الجونادوتروفينز، هتيجي البيوبرتي منين؟ ديليد بيوبرتي. مال نيوتريشن زي ستارفيشن وريكشن نيرفوزا ممكن بتاثر على الجونادوتروفين ريليسنج هرمون، تقللها الستارفيشن الشديده. البودي بيقول لك انا اكير اباوت ذا نيكست جنريشن، ليه؟ انا عاوز اعيش اساسا، فبيهتم اتس اون ميتابوليزم، يبدا يهمل بقى ايه الجونادوتروفينز والحته دي تقل، يحصل ديليد بيوبرتي. فدول كلهم ما عدا واحده بس اللي هي يعني دول كلهم يعملوا ديليد بيوبرتي. هو عاوز الايه الحاجه كل دول يعملوا ما عدا واحده، ما عدا بوليسيستيك اوفري. بوليسيستيك اوفري الحقيقه لما نيجي نشوفه signs and symptoms of polycystic ovary syndrome often emerge during the peri-pubertal years with premature puberty. العكس خالص، the first appearance of pubic hair at puberty. يعني ده بالعكس، ده بيبقى يعني earlier مش delayed. فالبوليسيستيك اوفري سيندروم ما بتعملش delayed puberty، وهو دي اجابه هذا السؤال، ان كل دول يعملوا delayed puberty ما عدا واحده اللي هي ايه البوليسيستيك اوفري سيندروم، ملهاش دخل بالديليد بيوبرتي. اذا عملت هتعمل ديليد بيوبرتي اللي هي الايه الايرلي ابييرنس اوف بيوبيك هير، العكس خالص. وتعمل هيرشوتيزم وتعمل ايه المشاكل المشهوره بتاعتها. test that is not useful in case of tubal pregnancy is، يعني الاختبار، معلش اللغه شويه غريبه اللي هي بيدخلوا بيها في الاسئله كده من غير اي structure. test not useful in case of tubal pregnancy. Which of the following tests are not useful in cases of tubal pregnancy؟ مين من دول not useful؟ هل البلفيك اكزامينيشن مش يوسفول؟ هل التراسونوجرافي؟ هل human chorionic gonadotrophin levels او هيستوسالبنجيوجرافي؟ والله احنا لو نعرف في قواعد اساسيه في حالات التوبال بريجننسي، بلفيك اكزامينيشن مهم جدا انها اشوف، والالترا ساوند بيشخصها، والهيومن كوريونيك جونادوتروفين ليفلز ان يقول لي في بريجننسي اساسا، وبعد كده اشوف انها توبال. فسواء بلفيك اكزامينيشن او الترا سونوجرافي ده اساس، او هيومن كوريونيك جونادوتروفينز، دول اسينشال في التوبال بريجننسي. لكن اللي مش اسينشال خالص ومش يوسفل هيستوسالبنجيوجرافي، يعني مش معقوله كل حاله شاكك توبال بريجننسي عاملاها هيستوسالبنجيوجرافي، ده له انديكيشنز ثانيه. ليتر اون ممكن الجراح يطلبه بتاع النساء لاسباب اخرى، ولكن كتوبال بريجننسي الالتراسونوجرافي، البلفيك اكزامينيشن، الهيومن كوريونيك جونادوتروفينز ليفلز هم دول الاساس. الهيستوسالبنجيوجرافي ما هوش يعتبر اساسي فيهم. السؤال ده بيقول 25 years old lady presents with a 2-week history of growths في الفالفر region. On examination you find multiple cauliflower verrucous lesions. كذا cauliflower lesion. اول ما اشوف verruca وكوليفلاور دي افتكر كوندايلوما اكوميناتا بتاع الهيومن بابيلوما فيروس اللي بيعمل بابيلي كتير، كوليفلاور ماسز دي على الليبيا ماجورا والماينورا. What is the most likely diagnosis؟ حاطط كوندايلوما لاتا، المفروض كان يفصل كوندايلوما اكوميناتا. كوندايلوما لاتا بتاع السيفلس تبقى فلات، كوندايلوما اكوميناتا بتبقى عامله فعلا زي القرنبيطه كده، اهو هنشوفها دلوقتي. هيربس سيمبلكس تايب 1، هيربس سيمبلكس تايب 2، السكين تاجز واللي في الجينيتاليا دي، كل دي ما تعمليش الكوليفلاور فيروكاس ليجنز دي. يعني انا كلمه كوليفلاور فيروكاس ليجن دي كوندايلوما اكوميناتا بتاع الهيومن بابيلوما فيروس، وهي صورتها اهي، وادي الباثولوجي بتاعها refers to anogenital warts caused by human papilloma virus. تبقى بالظبط زي القرنبيطه زي ما هو وصفها كده اهوت. multiple cauliflower verrucous lesions دي يوم ما اسمعها ولا الاقيها في اي سؤال افكر في الهيومن بابيلوما فيروس جروثز اللي هي كوندايلوما اكويميناتا. بكررها اهو، مش بتاعه السيفلس، مش كوندايلوما لاتا، لا دي حاجه تانية خالص. كوندايلوما لاتا دي فلات توب قصه صفر، لكن دي الكوليفلاور القرنبيطه دي التيبيكال بتاعه الكوندايلوما اكويميناتا اللي هي كوليفلاور ماس لايك ليجن كده، وبسببه الهيومن بابيلوما فيروس بيعمل بابيلوماز كتير قوي تعمل الشكل ده. والى اللقاء مع السؤال القادم باذن الله.